مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. ان شاء الله غادي نبداو في كونتي دي تشالور اي لونطالبي. كونتي دي تشالور هي ستون اونكواسيون داتا، يعني هي متعلقه دي رون كيو سير دي رون تي، دي رون كيو سير دي رون تي avec le volume constant dt plus d rond q sur d rond v avec température constante dv. متعلقه بهذوك بثلاثه. هنا كذلك غير كنبدلو لي تي الى في اتسيتيرا، بحال هي بحال او لينيرجي انتر. هنا نعوضو بالكيو وفي شي ايكواسيون اللي عطاتي عندها ثلاثه لي زيكواسيون. المهم دي رون كيو كتساوي، المهم تبار لي تخوا زيكواسيون كتساوي سي في تي تي بلس ال دي في. وهاد علاقة أخرى تاني، هادي بعلاقة تمبيراتور اي فوليوم، وبالعلاقة ديال تمبيراتور اي بريسيون هذا سي بي تي تي بلس اش تي بي. أو دابا درنا تمبيراتور فوليوم تمبيراتور بريسيون بقى فوليوم اي بريسيون هي لامدا دي بي بلس نو دي في. هنا كاين شي حوايج ممفهومينش بيان سور. شنو هما سي في سي بي ال اش نو لامدا؟ هادو كيتسماو لي كويفيسيون كالوريمتريك. افيك شنو هي سي في هي سي بي سور ام، كتسمى لا شالور ماسيك. كل وحده ديالها بالجول سور كيلوغرام ف كيلفن. ام كتكون بالكيلوغرام، سي بي كتكون بالجول سور كيلفن. و سي في ام تكون واحد لا شالون، تكون هنا سي في. الا كان عاطينك لا ماس، كانش عاطينك لا ماس، كاين واحد سي في كتكون دايره ان اللي هي سي في سور ان، هذيك تسمى لا شالور مولير از ان فوليوم كونستون. فوليوم كونستون هذيك كتكون هنا قلنا الاخرى السي بي ولا السي في كتكون بالجول على الكيلفن. وهنا شنو هي ان باش كتكون بالمول، دونك جول سور مول وكيلفن. هادو هما العلاقات ديال لي شالور. اللي كانت عندنا واحد ترانسفورماسيون ايزوكور. ترانسفورماسيون سهل متعلقه بلي ترانسفورماسيون. تعرفوا شنو ديرو؟ كانت عندنا ترانسفورماسيون ايزوكور مثلا، هنا دلتا كيو كتساوي سي في دي تي بلس ال دي في. اش كتعني ايزوكور؟ كتعني ان دي في كتساوي زيرو، يعني في كتبقى كونستونت. الشيء غادي كونستونت هو زيرو كنعرف. يعني هنا هذا ال دي في غتمشي بحالها، باش غيبقى دي كيو كتساوي سي في دي تي، غتبقى دي اون كيو كتساوي سي في دي تي. يعني شنو هي كيو من هنا؟ كيو كتساوي لانتيغرال هنا كتكون عندنا كيو اللي ما كتكون عندنا بلا ماس. الا كانت سي في كتكون ماس على حسب اللي عطيني غالبا كتكون ماس، كتكون ام لانتيغرال من ليطا 1 ليطا 2 ديال سي صغيره في تيت. كاين واحد العلاقه اخرى ثاني كتقول لك سي في كبيره كتسمى لا شالور ماسيك. اش كتساوي ام فوا سي في صغيره. السي في صغيره كتسمى الكاباسيتي كالوريفيك. دونك كيو كتساوي ان سي في صغيره. وكيكونوا عاطينا غالبا كيعطيو هاد لي تيرم كاملين. شاد تقلب على شي حاجه ما كايناش. كاين بور ترانسفورماسيون ايزوبار. شنو ترانسفورماسيون ايزوبار؟ يعني ان دي بي كتساوي زيرو، بريسيون كتساوي كونستون. شي خاص كلشي يكون عارفو دابا، ياك تبقايش هنا كيو في
المهم اش كتساوي دلتا كيو؟ قلنا دي بي كتساوي زيرو، نمشيو نشوفو من العلاقات ديالنا. دي كيو ها هي اش دي بي كتمشي بحالها، تبقى دي كيو كتساوي سي بي دي تي. دي كيو كتساوي سي بي تي تي. كيو اش كتساوي؟ سي بي كبيرة تاهي كتساوي ان فوا سي بي صغيرة كاباسيتي، هادي شالور مولا شالور ماسيك تاهي كتساوي ان في سي بي صغيرة. كيو كتساوي ام لانتيغرال من ليطا ان ليطا دو ديال سي بي صغيرة كيكونو عاطينا فوا دي تي. صافي هنا كتقدر دير لانتيغرال عادي. دونك من هنا نقدروا نجبدوا شي حاجه. هادشي كيو في فاش كتكون ايزوكور كتكون في كونستونت اش كتساوي ام لانتيغرال 1 2 سي في دي تي. يعني كيو في اش كتساوي ان سي في ياك طومبيراتور 2 موان طومبيراتور 1 سي في كونستونت كنخرجوها كيكون عاطينا. نقدروا نجبدوا ثاني كيو بي. شنو كيو بي؟ هي ام هنا سي بي انتجرال من تي 2 موان تي 1. دونك الكيو كتكون متعلقة température avec je تكون avec سي بي تساوي ام سي بي صغيرة و سي في كتساوي ام سي في صغيرة. و دابا ندوزو لونطالبي. On appelle l'enthalpie la fonction définie par H qui est U plus PV ديال l'enthalpie. بون هنا نحاولو نجبدوها بالعلاقة ديالنا. دي اش شنو هي دي اش؟ اش كتساوي دي اش؟ الشقاق ديال اش كيساوي الشقاق ديال هادي زائد الشقاق ديال هادي، كيساوي دي يو زائد الشقاق ديال بي في. شنو هو دي يو؟ بروميير برانسيب اش كيقول؟ دي يو اش كتساوي؟ كتساوي دي رون كيو بلس دي رون دبليو. شونجمون دو شالور زائد ترافاي. شونجمون دو شالور نخليوه بحال هكا العلاقة ديالو. ترافاي شنو هو موان بي تي في. حطو هادشي هنا دي كيو موان بي دي في. الشقاق ديال دو فونكسيون، الشقاق ديال واحد فونكسيون اف و جي هي اف بريم، هادي هي اف بريم جي زائد جي بريم اف. هي هنا دي رون في دي رون بي بلس بي تي في. مناش كيبان لينا موان بي في بلس بي في تنمشي هاد الحالة تنبدا بعدا غادي تمشي يلا كيو تساوي تي كيو بلس في تي بي. وهادي هي العلاقة ديال الفارياسيون دي. فاش كتكون عندنا دي كنقولو فارياسيون، فاش كتكون عندنا غير التيرم هذا هنا لونطالبي وهنا الفارياسيون ديال لونطالبي. هنا هاديك كنشوفو الا كانت عندنا واحد ترانسفورماسيون ايزو بار. شنو ايزو بار؟ تي بي كتساوي زيرو، بي كتساوي كونستونت كتبقى ثابتة فاش كنتحولو من واحد ليطا لواحد ليطا اخر. هنا عندنا دي بي كتساوي زيرو يشيل دي اش باش غتبقى مع عندها علاقة دي كيو بوحدها. دي اش تساوي دي رون كيو. المهم هادشي اللي خاصكم تعرفو بوغ لو مومون. حتى نشوفو الدوزيام برانسيب و شي كيلكو اكزارسيس. Bon, j'aimerais bien que vous avez compris ce que j'ai dit. À la prochaine vidéo.